مريم. نعم سي كريم. شا درتي فيه هذاك ال prêt تاع la banque؟ راني حطيت ال dossier وراهم يدرسوا فيه. عبالك هاد الكريدي راح يدير لنا مشكل كبير، كون يلحق وقت الخلاص وحنا ما عندناش. علاه درنا مالا الكريدي؟ علاه؟ parce que ما عندناش liquide. ياسين ما كاش شركة ما تطيحش في اسمها، ما كاش. حنا ما وصلناش ل zéro دينار باش راه صار كيما هكا. الكريدي كي نديروه باش نخدمو به، باش نعوضو على الخسارة اللي خسرناها ولا لا؟ حنا قلت لك نبدلو شوية نوع الخدمة هذه، proposé ت لك مشروع هايل كاع وانت رفضته. ماشي انا اللي رفضته، ماشي انا، مجلس الادارة هو اللي رفضته. ماريا روحي شوفي معاهم الغشيه، مالكش ما كاين جديد. هيا انا كملنا، جيبي لي كاع les factures، روحي la comptabilité، les factures تاع هذا الشهر هذا جيبيهم لي. ياسين علاش كي تكون تهضر نحسك بلي راك قاعد تستشفى؟ كان الشركة تقولي على بالك شنو دير؟ تروح تطلب انت. بصح علاه كل ما نقول كلمة ما تعجبكش؟ jamais قلت حاجة وعجباتك. انا ثاني نخاف على الشركة بابا كيما انت. تخاف على الشركة انت؟ راه البيروك راه. ايه ديما هكا ماكش مشبعني هضره ورخصني قدام الخدامة. معليش. سي حسن تفضل. كاش ما كاين جديد؟ كاين. واش دير هنا انت؟ بغيت نهضر معاك. تهضر معايا؟ عن بالك ما على باليش بلي كنت معاها. اسمع، الحياة ما تزيدش تدور بها، فهمت؟ فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ حياة خطيبتي مرتي والجيران كامل على بالهم. واش راك حاب نزيد نخطبها من عندك؟ خطيبتك؟ تحب تزوج انت اللي مازال والديك يصرفوا عليك؟ ها؟ حياة انساها، نحيها من راسك، ماهيش ليك الطفلة هذه، فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ هي قابله وين ما هي قابله، ما راك خوها ماك فاميلتها، علاش راك تدخل فيها روحك؟ ادخلي انتيا، ادخلي. شوف الهضرة هذه ما نزيدش نعاودها لك، ورد بالك نزيد نشوفك هنا. طيب طيب امشي. خايفة. حياة ما عندناش حل واحد اخر، يماك راهي قابله، كان نكملو هكايا نقتلو يا يقتلني. ومن بعد كيفاش؟ ما تدخليش روحك انت، تجاه دخلي دوك يخرج يبدا يعيط نجيف. خلاص روح صافي. ولا غير مليحة، انت مكسل هنايا ولا ناكل وحدي في الصالون؟ هيا نوض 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 ناكل انا والشباب. ما نزيدش نروح. علاش؟ حاسه يتمسخروا بيا كي نكون معاهم normal، كي نروح يضحكوا. زهير على بالي بلي راك جيعان، هيا كول. حلمت بيها. بمن؟ بيها. شكون؟ هذيك الطفلة. طفلة؟ بصح حكاية قديمة هذه زهير، كيفاش حتى حلمت بيها؟ حلمت بيها تغرق والناس بزاف دايرين بيها، بصح واحد ما سلكها، وانا كنت معاهم ما نعرفش نعوم. هذا مكان خلاص، دوك ناسكري خويا في la piscine وتولي تعرف تعوم. ما خممتش فيها، علاش حلمت بها؟ زهير هاد الصوالح يصراو، بالك غير ال subconscient تاعك هو اللي يتفكرها. بصح كاينه حاجة، لازم عقلك يتفكر بلي لازم تاكل. هيا كل، هيا. قولي لبابا يشري لي PC جديد. انا ما نقولوش. ولا نقول لك صباح نخرج انا خويا العزيز ونشري له PC اللي يحب، بصح بشرط لازم تاكل. ايوه زهر. ويا الشباب. كلها يا ماما على راكي تبكي؟ يا ماما ما تبكيش. شكون اللي قالك نبكي؟ راهي دموع الفرحة بنتي. يا ربي يخليك ليا. صحي ماما والله راني خايفة. ما تخافيش، يندب ويسكت وحده. حبيتك لو كان تجي معايا يا ماما. وين نجي؟ تحوسي انور يقتلني. شوفي انت من البلدية تروحي مع راجلك وانا نرجع لداري. صحي ماما والله لا راني خايفة عليك. يعني قلت لك ما يدير والو، ماشي هذا الشيء كامل اللي تحملته على جال بنتي الزينة هذه وتزوجت به يجي يحبسك في الدار. اليوم فرحك، لازم تفرحي مع انور. انور يستاهل. ربي يهنيكم يا بنتي. ربي يخليك لي يا ماما. يلا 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 بالخف، يلا قبل ما يجي ياسين. بس انا عندي صح. أيوة. يضحكي وش بيك زعفانة هكا؟ ياك خلاص وليتي مرتي. مانيش زعفانة، راني نخمم على ماما. دوك هاي كنتي تهضري معاها؟ لا انا بالي، بصح الحاجة اللي جاتني bizarre كيفاش هو ما رجعش على الحكاية اللي سمع بها، ما دار والو. خالتي حورية وقفت معايا خير من 1000 راجل. باك هو يضل يهضر وقت صح يتخبى. شو انت ما تعمليش كاع راسك، خلينا نجوزو دوك ايامات شابين ونوعدك ندير لك عرس jamais تخيلتيه. ماني حابة لا عرس لا حتى حاجة، راني حابة نكمل قرايتي، نتهنى على ماما ونعيش انا وياك هانيه. ياك تتهلا فيا؟ وعدتك بلي نتهلا فيك. انا بادي حلا يهبل. شباب بزاف. انت ثانيك شباب. كي شابون. سيدي العزيز تزوجت؟ مبروك عليك. هاي طلعت. كيفاش تزوج ما تبعت لي message، ما تعرضني ما والو؟ شوف عيسى، انا جايني نوع حياة نسكنها هنا. كي تكون معي يمها ما تقولها حتى كلمة. معليش، راه طلع حورية مجدت لكم القهوة الكاطو. ها هيا طلع، راه دير فيها قهوة با كاطو كيما يحب الخاطر. نص قهوة في دار نسيبتي، علاش لا؟ déjà انت نص دار كتباع على حياة، واللي بقى صبر عليا شوية انا نريقلك. توجد روحك وتشريها عليا. ايوا مليح، خلاص نستناك انت ولا واحد اخر. هيا تهلا. علاش ما خليتيش حتى الصباح وجيتي؟ على خاطر غدوه على 8 تاع الصباح نكون تما عندهم ونكون كملت كامل الخدمة. الكريدي هذاك اللي درناه كش ما بان عليه؟ لا الامر شوية صعيب، على خاطر le crédit اللي درناه déjà مازال ما كملناهش، بقى منه 15%. جيتي مع شوفير؟ انا عماه. اي هاكي روحي. هذا خير كبير. ماريا راهي هنا عندنا، يما وعبلة على بالهم بلي ماريا الشابة في دارنا. كون قلت لي بابا لو كان رانا ضيفناها. معليش ضيفها كي تكون في رزقك وحدك. اليوم راهي عندي انا. الله يروحي تصبحي بخير. ياك ما طولتش عليك؟ لا ما طولتش. بلينا نهار تزوجنا. شكون قال؟ 9 شهور ولا عندي ولاد. راني حاب نرفدك وندور بيك في الجزائر. ما كانش لو فرحان كيما انا، راني ميت بالفرحة. حياة، نحبك. انا ثاني برك كنت حابة نكمل قرايتي. على بالك بلي تربية تاع الولاد ماشي سهلة. انا ثاني حابة نتهلا فيهم، نتهلا فيك انت ثاني. الله غالب، ربي يكتب هكا. نتهلا فيك وفيها. جيبيها لي بوك شابك يا بنت. ان شاء الله ان شاء الله. انور، معليش توعدني حاجة؟ نوعدك. أنا حابة نكرو أنا وياك ونخرجوا ماما منا هكا باش تقدر تطلب الطلاق من هذاك الهم. نخلو له الدار فارغة على راسو باش يحس بلي صح ما يستاهلش واحد يعيش معاه. توعدني أنور؟ نوعدك. صاي اشرب جوز. قبصة. صحتك. شو كدير هنا انت؟ يا واحد الخبيث، يا واحد الثعلب، تخدعني، خدعتني، لعبت بيا، ديت لي داري وديت لي مرتي، وتزيد تقول لي واش راك دير هنا؟ شنو هاد الهضرة هادي؟ ديت لك مرتك، ديت لك دارك. وجهك صحيح وتزيد تسقسي فيا ياك؟ ها؟ واش بيك؟ واش من الدار اللي راك تهضر عليها؟ واش من الدار؟ يا اخي الدار بعدالي ولا زيد؟ والمرة خلاص مرتك ولات مرتي. مرتك يا نديك نباسيك نباسيك. شوف روح la police ونقول لهم بلي كنت la drogue. فهمت؟ فهمت يا واحد؟ اش من la drogue؟ اش من la drogue اللي تهضر عليها؟ اش من la drogue؟ اش بيك؟ واقيلا الكابا ما طليتش عليها كاع. ها؟ حليت كابا ولا ما حليتهاش؟ حليتهاش. ما حليتهاش، لو كان حليتها كنت تصير فيها جوج حبيبات تمر وطابليطه شيكولا. بعت لي حياتي جوج حبيبات تمر. ها؟ شوف حبس عيسى، حبس، خلي السيد، اطلق السيد يا اخي حقايا، امشي روح عيسى روح. روح اخي فايح اخي، كما درت لك هكذا. كيفاش ندي دراهمي انا اخي؟ كنت مديون ولا زيت؟ ها؟ لعبت خسرت وانا لعبت ربحت، هذا ما كان. خبر يجيبوه ولا معليش. هيا عمي فاروق، روح راك كبير روح. هيا عمي فاروق. بابا فريتها مع les factures هذوك تاع السلعة اللي دخلت البارح. علاش تسقسي فيا انايا؟ les vérifs les factures باينين. قلت لك هكذا parce que هذاك رضوان كي جا المرة الاخرى الشركة كان زعفان بزاف، وانا هذاك ما نديرش فيه confiance كاع. ماشي كاع الناس قلوبهم مرضى. خلاص مالا انا بالك نخرج سوسن نقضو شوية ونلحقك الشركة. بابا انا ندي زهير قهوة ومن تماك نخرج نشيلو PC. ما كان لا، قلت لزريخه توجد له قهوته. صحيتي. ماما كوراي؟ ماما خرجت الصباح الحانوت. صباح ربي. سلعه جديدة جات. انا شكون يديني؟ باينة بلي انا نديك. الو، صباح الخير ماريا، لاباس؟ صح. واش كاين؟ غير الخير بابا، واش كاين؟ السلعة اللي رسلوها لنا وحطيتوها في ال magasin. Périmée. نوض نوض، تحرك، نوض، هيا تحرك. لسنا في بيدوني الحبس. بعيد الشر. ايه مادام خليني الاخر في حساباتك وماكش معول عليا، تبقى تدي في الضرب حتى تدخل الحبس. تبع باباك، تبع. الله يجعل خير. عيط لماما. انت لاه تعيطي لها؟ ما نقولهاش. عندي درهمات مخبيتهم، غدا نخرجوا انا وياك نشريو حوايج للمزيود. ماما ياك على بالك بلي مازال 7 شهور. ما على باليش même بحال طفل ولا طفله. اي ساهله هذيك، نشريو حوايج mixtes في الالوان. خلاص ماما ما يكون لا خاطرك. حباك من لابا هنا نعيط لانوار، ماشي répondit لي، قال لي بلي راح يجيب يماه، ما بانش. حقا يماه راهي مليحة معاك؟ انك على بالك بخالتي مالكه، ما قالت ايه ما قالت لا على زواجنا. من الاول كي كان يحكيني انور كان يقول لي بلي كانت حابة تزوج بنت اختها. مازلنا في الحكاية هذه بركة. كون جا حب بنت خالته ما يتزوج بيك مهبوله. وحي هذه دخليها لا في راسها هي. شوفي هي معايا normal، بصح نحس بلي ما تحبنيش، تخاف من وليدها برك. معليش يا بنتي، مع الوقت تحبك. شكون اللي ما يحبش حويته الزينة؟ خير ما جابك، ماشي وقتك. اذا راك حاب دراهم استغفر الله. خلاص ما بقاوش. ما نروح نوجد روحي. لكم سنة في انور، انور ماهوش جاي. عيسى لكن راك شارب، ادخل بيتك ترقد، خلي الطفلة tranquille. مصطفى جاركم صاحب انور كان جاي باش يخبركم، قلت له خليه، انا اللي راني في بلاصة باباها، انا اللي نخبركم خير. واش تخبرنا؟ يهدر واش تخبرنا؟ انور تعداو عليه ضربوه بموس. خلايا راهو مليح، واش من سبيطار راهو؟ مات. حياة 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 بنتي، حياة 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 بنتي، حياة حياة بنتي، حياة نوضي نوض، حياة حياة. ماما ماما أنا ما خلوني وحدي، وأنا رحت عليا، وأنا خليتني وحدي، وأنا ما شبعتش منك يا أنور، وأنا يا ماما خليني وحدي، يا ماما خليني وحدي، يا ماما خليني وحدي. بعدي على وليدي برا، اخرجي، سبتك وليدي معك برا. يا يما على وليدي، يا يما يا يما، لا خليني نشوفه، خليني نشوفه، خليني نشوفه، يا يما على وليدي، يا يما يا يما يا يما، خليني نشوفه. يا يما على وليدي، يا يما وين خليتني، لما خليتني، يا يما يا يما يا يما على وليدي، يا يما. أنور، هيا عندي ماما، هيا. كاش اخبار على القضية؟ ما بان والو يا ماما، مازال ما صابوش اللي ضربوها. ربي يصبرك يا بنتي. امين. ومليكة وش حوالها؟ هي في حالة، جا خوها داها لعندو قبل ما تخرج. سقسيتها قلت لها معليش نقعد في الدار ونجيب ماما تقعد معايا، ما حبتش، قالت لي لا لا. وزيد كانت حابة تدي لي الطفل، انا ذيك جيت لعندك. حوزاتك ها؟ ولا ما قعدتيش عندها؟ ولا ما خليتي لهاش الولد؟ ها؟ نقول لك حاجة، على بالك انا ما نقدر نوكلك لا انت لا وليدك. زيد زعما شوفي كيفاش تصرفي على راك. تزيدنيش عيسى، تزيدنيش عيسى، يرحم في بابك ملاني حامله حتى كلمة منك. ماشي قلت لك ما تزوجيش به فقير، هاو مات وخلاك في الخلا. ها؟ اسكت اسكت عليا، اسكت عليا. شوفي نقول لك حاجة، شوفي كيفاش دبري خدمة على روحك، حتى انا ما نقدرش نتكفل بيكم، نقدر نوكلك لا انت لا وليدك، فهمتي؟ شوفي خدمة صرفي على روحك. ما تعيشي شدي لي انور. ورايحه ما قدرتش، ورايحه طفله. نروح نريح parce que لو كان نقعد هنا نطرطق. طرطقي ولا قعدي؟ واش؟ اقعد فيها وحدك. هاني قاعد. Salut. زاهر، راك في شحال من يوم وانت لاصق في ال PC تاعك، ما راك تاكل ما راك تخرج ما والو. ملي رحتي انتي ولفت نقعد وحدي، كاين غير هاد الميكرو اللي يريحني. زاهر صايغ جاز الوقت، وراني في عام اللي بلوكيت لك l'année تاعك، ما راكش تخمم ترجع la fac؟ لا لا، لازم نركز، لازم نركز. وش بيك زهير؟ وش بيك؟ صح، واش رايك لو كان نهضر مع ال prof تاعك نلقاو solution باش تقرا بلا ما تروح la fac؟ ولا غير حرام، حرام un génie كيما نتايا يضيع قرايته في الباطل. على بالي بلي تعبتكم معايا، انا هنا راني مليح. فهمت. ساعة احكي لي في واش راك غارق؟ هذا باينة بلي programme جديد. على بالك زهير ال programme اللي خدمته لي شحال نفعني في la soutenance تاعي. فهمت. انت راك حاط ليكيديني ياك؟ انا نروح كاش ما نجيب لك معايا. ما تطوليش، كي تروحي نحس بروحي وحدي. ساعة ونرجع، d'accord؟ بصح كي نرجع تحكي لي على هاد الوحدة اللي تحكي معاها. اي ترى اللي في روحك. إيه ماما إيه. ماما بسم الله. حياة، علاش راكي غلطة على روحك؟ حلي الباب، واش وليت غول انا ولا؟ ايه حياة، واش راك دير هنا؟ بنتك. واش بها بنتي؟ هاي غلقة على روحها، واش وليت انا ديب انا ولا كيف؟ انا اللي قلت لها تغلق. ايوا، ما نقول لك حاجة، دوك نجيب لكم انا واحد لهنا نبيع له نص تاع الدار يشبعكم مرار. اي جيب. حياة، حياة، راني جاية. ما تخافيش، ما تخافيش بنتي. واش قال لك؟ كان والو ماما، ما قال والو. دخلي. بصح انت اللي رجعت وصلتي اخباري، كون لقيت حل انا المشكلة راني فيه دروك. كلش راه عارفه، كلشي عارفه عليا. بيا والله بلا بيا الوقت خلاص فات. في الاول فهمتك وقلت لك اسلام موش انسان تاع ثقة، اسلام موش انسان اللي تعاملوا معاه، انت حبيت تتعامل معاه. يهدد فيا يقول لي دراهمي ولا ندي لك الفيرما ولا الارض. mais راه مهبول هذا. مهبول، رجع له دراهمو ورجع له الفايدة اللي تفاهمتوا عليها. المهم انا نشوف كيفاش نهضر معاه يعطيك شوية وقت، وما نظنش لا كان يوافق معاه. هذا اش تعرف تهضر نتايا، هذا اش تعرف تقول. انا طلبت منك تجيب لي حاجة برك، حاجة واحدة بنوي له ذراعه الحكمة من اللي توجع، بصح انت والو. ما نتكلش عليك انت، ما نتكلش عليك. سي كريم، انت ويا راكم في خندق واحد، تاخذ رايي، خمم كيفاش تسلك راسك. هاي الهضرة وين؟ ايه روح رد رقوتك عليه، روح. خندق واحد. سي كريم، لازم عطيات في الشومه تاع سي زهير وقالوا يطلع كريستيان. زيد ديفاني نتايا، روح روح راني جاي، روح. Calme-toi زهير، calme-toi. واش بيك؟ واش كاين؟ واش صرا؟ ياك قبيلة خليتك مليح. انا سراق؟ ايه سراق. هنا كاين حوايج بزاف في راسي نحب نخرجهم. كي خرجتهم لقيت بلي سرقت دراهم كبار من البنكه. كيفاش سرقت؟ بالعقل عليك، فهمني مانيش فاهمه. كنت نلعب مع بزاف صحابي. ايه عن بالي بلي صحابي تاع الصح هما ما يعرفوني ما يتمسخروا عليا. ما كنتش عارف، كنت فرحان، ما كنتش عارف باللي سرقت دراهم من compte وحطيتهم في compte واحد خلاف. دركا خرج لي واحد قال لي رجع لي دراهمي اللي سرقتهم لي. داروا لي عصابة الهام، داروا لي عصابة. زهير بالعقل، كيف بصح هادي ما تسماش سراق، هادي اسمها غلطه. كيما ديتهم عاود رجعهم، ياك تعرف؟ لا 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 لا, لا. يعرفوا l'adresse email تاعي، رايحين يتبعوني. ما كاينش اللي راح يتبعك زهير، déjà حتى واحد ما يعرفك. كنت خايف منهم على الاول، حتى خرج لي واحد قال لي انت ما لازمش تخاف على خاطر انت هو الهاكرز ذو القبعة البيضاء اللي حارب من اجل مصر الاعلى. مليحة. حتى دركا خرج لي واحد قال لي رجع لي الدراهم اللي سرقتهم لي. علاش زهير ما تخبرنيش؟ ياك انت ما تخبي عليا حتى حاجة. خويا زهير اكر، والله ما راني مأمنه. رانا بالإلهام، ما رانيش فاهم. زهير calme-toi calme-toi، ça y est اسمعني مليح، رجع الدراهم اللي ديتهم وغلق عليا كامل les programmes اللي حليتهم، d'accord؟ هكا حتى واحد ما يعرفك. Non non نغلقو les programmes. الو حسن، وين راك؟ اسمعني، البلاصة اللي وصلت لها ولي منها كيما راك. اروح عندي دروك الفيرما، واه ونستنى فيك. الو يا ماما، ça va راكي مليحة؟ انا راه مليح ياك ما عياكش؟ justement مصباح راني نحوس ما لقيت والو ماما. راني عند واحد الحانوت مولاتو مرا، قلت بالك تحوس على خدمة، mais ما كاش، حانوت راه مغلوق. justement قلت نستناها بالك تجي دوك تحل. خلاص دوك نستناها من بعد نعيط لك ماما. صح. حسن، لازم تفهم حاجة، قطرة الدم تشيل منها نذبحك. سي كريم، انت فهمتني وانا فهمت. انا اللي يهمني la vidéo، la vidéo هي الصح، وديها باش يعدلوها، راك فاهم؟ خدمتي نعدلها كما يلزم. ايه روح. سامحني يا زهير ولدي، باباك راه حاصل وغير انت اللي سلكني.